السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم غادي نبداو ان شاء الله بحول الله فواحد ان بروجي يفيدنا ويفيد الجميع ان شاء الله، خاصة الناس اللي عندهم المحلات ديال بيع وشراء اللي ما كيقدروش يشريو اي ماتيريال بروفيسيونيل. هذا البروجي ساهل بزاف، والثمن التكلفة ديالو بسيطة بزاف وما مكلوفاش، وهاد الحوايج تلقاهم غادي يكون عندك في الدار، ولا تلقاهم في الجوطية، ولا تلقاهم إلا عندك شي حاجة خاسرة يمكن لك تهزها من تما. هاد البروجي عبارة عن إن كاليكاتريس، ها هي كتشوفوها خاسرة وصالحة فيه انفيشور. عندنا فيشور ديال الماكينة كما كتشوفوا، ماكينة ترسات كما كتشوفوا هي هادي، وفاش خصص ليها ان كومبوزون ديال الكونسيبتور صوبنا ولات خدامة. هاد الماكينة حسب هنا ما كنستعملهاش، يعني ما خداماش ليا، بغيت نصوب فيها ان بروجي غادي يستافدوا فيها هاد الناس بزاف. هاد الكابتور ديال الباساج هو عنده ماتيريال بروفيسيونيل، هما اللي كيحسبوا ليك شحال من واحد دخل وشحال من واحد خرج. مثلا كيستعمل في لي كروند مارشي ديال مثلا مرجان، ولا شحال بيرسون دخل عندهم وشحال خرج في النهار. حنا ما عندناش هاد الامكانيات باش نشريو هاد الماتيريال، فكرنا باش نصوبو حنايا هاد الكابتور بابسط الاحوايج اللي عندنا. اليوم فكرنا باش نصوبو هاد الكابتور، وطاحت لينا فكره نصوبوه، علاش لا. من الان غادي نعطيكم هاد لي كومبوزون، ولا نقولوا هاد لي ماتيريال باش نخدمو. غتخصنا ماكينه ديال الحساب كاليكاتريس، غتخصنا واحد ترانزستور ديال تكون ديال تي، تكون بي سي اف. هادي ترانزستور، هاد الترانزستور تيكون فيها بي سي اف بحال نقولها هادي لاكاش باش تاكسيتا الترانزستور. ندير لها 3 ان كونديكتور نلصقوهم هنا كما كتشوفوا. هذه كاليكاتريس غتصلح لينا، وغتخصنا واحد طاقه شمسيه، هي هذه كما كتشوفها. هي كاين فيها البليس الموال، بليس ها هو البليس الاحمر والموال بالخضر. هاد الطاقه غتقولوا صعيبه عليكم تلقاوها، بالعكس هاد الطاقه هي في هاد الماكينات الحساب بالضبط. هي هذه هنا فاش دخلت هاد الماكينه كما كتشوفوا، هاد بلاصتها هادي ضروري غادي نخدموا بها، حيت هادي الطاقه غادي نخدموا بها. وريكم كيفاش الدور ديالها في هاد ديال الكابتور ديال الباساج. دابا نحلوا هاد الماكينه الحساب، وغادي تشوفوا معايا هاد السويتش كيتيحوا دابا. غادي خصنا فيه بلس و ايكال و اوف اون و روزيت. الروزيت تقول الروزيت هي اللي كاميزا زيرو. الروزيت هي هادي كما كتشوفوا. غادي نحيدوا هاد البلاستيكه، غتلقاو هنا هاد الروزيت. حنايا مبيناش نبدلو هاد الماكينه حساب تبان لينا، بينا نحيدو هاد الشيء كله. هاد الماكينه حساب غادي تبقى لينا غير هاد كارت المير، هاد كارت سيركوي، لا كارت سيركوي والفيشور.
هاد الفيسيور ضروريه. غادي نبدلو هاد الكركاس. حنا غادي نصنعو كركاس اخر، نوريكم الطريقه في لابارتي الثانيه كيفاش كتصنع الكركاس. نخليكم باش دابا ناخدو بليس ويغال اوف اون وواحد. غادي ندير لهم خيوطه، الخيوطه ديالهم نشوفوا الشيمه كيفاش كاينه هنا، كيفاش كتمشى الشيمه هنا، ونديروا الكونديكتور في بلاصه باش الى قصتي هذا مع هذا يعطيك بليس، يعطيك واحد. هذا ديال بلاصه واحد ندير ليه هكا غادي تافيشي هنا واحد. ونفس مع سميتو الشيمه ديال ايغال. غادي ناخذ جوج خيوطه بلاصه ايغال كما كتشوفوا هنا، بلاصه ديال السويتش تتلقى بليس الموان.
دابا كما كتشوفوا ماكينه الحساب كيفاش رجعت. دابا خدينا هاد الخيطه بلاصه لي كومبوزون اولا لي باس لي سويتش اللي بغينا نخدموه في هاد البروجي. خديت هاد الصفور ديال بليس، وخديت هاد الزرق ولا بلوسي، هاد بلوسي ديال ايغال ديال يساوي، وهاد اللون ديال القهوي خديت فيهم نيميرو ديال واحد، وهاد الابيض خديت فيهم اوف باش كنطفيو لا كاريكاتريس، وهادي باش سميتو باش نشعلو الكاريكاتريس. كيما كتشوفوا دابا كيولي هاد الماكينه الحساب، ها لي الكركاس ديالو لي سويتش ديالها، هادشي كلشي غيتلاح ما بيناش، كلشي كما كتشوفوا الكركاس يباصي. دابا كيفاش غادي نعملو الكركاس اولا كوفيرتا اولا نقولوا كيفاش غادي نخبيو هادشي كله اللي كتشوفوا باش تعطينا ان باكاجين اولا العلبه فاش نخبيوها للخير باش تكون استيتيك، باش يبان لنا بروجي بروفيسيونيل، يبان لنا نديرو ليه ديك العلبه باش يعطي جماليه. دابا كما كتشوفوا ناخدو هاد العلبه ديال سيدي دي تطلع بزاف تتكون فيه في الدي في دي كما كتشوفوا، هي علبه ديال الدي في دي. حيدنا ليه لي زافيش ديالها، حيدنا هادشي ما كنحتاجوه. ناخدو هاد الصفيحه هي اللي غتكون باكاج العلبه، وغادي نوريكم كيفاش غادي ناخدو العلبه من هنايا باش نحطوها كما بغينا، ولي ديزاين اللي بغينا، التصميم اللي بغينا، والديكور اللي بغينا، ونخبيو هادشي كله كامل كلشي في الداخل ديال سميتو. تبقى لينا تبان لينا غير هاد لافيشور ولي سويتش هنا ولي سويتش ديالنا. غادي ناخدو لي ديتاي لي ميزور ديال هاد لا بلاك سيركوي وهاد لافيشور، حيت ضروري ومهمين، وهاد لي كابل غادي يكونوا في الداخل. ماشي مشكل، ما عندناش مشكل. ناخدو القياسات نشوفوا هنايا كما كتشوفوا هادي لي فيشور جات لينا هنايا، يعني نخدمو ما نخدموش هاك، نخدمو هكا باش تبقى لينا شويه ديال سباس ما نضيعوش، باش ما يخص لينا هاد لي كوفيرتات حيت موجودين ولكن ماشي بكثره، مره تتلقاهم مره ما تتلقاوش. يعني انا عندي وحده غادي نعبيها كما بغيت. كما كتشوفوا هنا غادي تحط لافيشور، تلصق لافيشور، وهاد لافيشور غادي تقطع بلاصتها، تبان لينا بلاصتها هنا. والبلاصه لي سويتش غادي نديروهم على حسب لي سويتش. نشوفوا شي سويتش اللي بغينا، مثلا سويتش يكون هكا، سويتش هذا سويتش ديال اوف اون، حيت هذا سويتش ماشي بوطون بوسوار كما تتشوفوا. هذا نستعملوه علاش لا يبقى اوف اون ديال الباتري، علاش لا. وناخدو شي سويتش يكون بوطون بوسوار، ناخدو هاد السويتش صغير كما كتشوفوا، كتلقاوه في الراديوات، كتلقاوه بزاف في لي راديو ديك المهم تتلقاهم بزاف كاينين، هادو موجودين، هادو نستعملوهم. علاش لا نديرو بلاصتهم في هنايا
كما كتسمعوا كاين بوطون بوسوار كتضغط وكيرجع، هذا سميتو سويتش بحال بوطون بوسوار كما كنعرفوا حنايا في الدومين ديال الكتريسيتي. وناخدو الليد، واحد ليد بغيناها نشوفو واش خدام هذا، بحال الا خدام تشعلينا بولا، الا خدمنا هذا السيستيم هذا تبان لينا كما كتشوفوا معنا هاد البروجي هو هذا. كما كتشوفوا السويتش ديال اوف اون مع الروزيت، هادي الروزيت، هادي طابي ان، هذا نمرة واحد في الكاليكاتروس اولا ماكينة الحساب نقولوها، او هادي زائد بلس ديال الماكينة، وهادي اوف اون. هاد جوج انا زدتهم حيت تكون خدام لينا هاد السويتش، ما خدامش عندنا امكانيات باش نخدموا هادو، حيت تقولوا الاحتياط هو تنديروا الاحتياطات اللي ضروريين هما هادو، هاد اون اوف سويتش ديال اون اوف والروزيت و ان و بليس، هادو باش غادي نخدموا. كما كتشوفوا معايا لي فيشور ديال كاليكاتروس، الشاشه نقولوا الشاشه، وهنا لي ليد ديال الباتري، ولي ليد ديال سميتو ديال الكورون لا ديز. هنا الا خدامه لينا ماكينه الحساب كيتشعل البولا. كما كتشوفوا هنايا هذا اليو اس بي، لونطري ديال اليو اس بي ديال الطاقه، وهنا لونطري ديال الجاك ديال الباور ديال الضو كما كتشوفوا معايا. ها لي بيل غنقولوا الحجرات، والجاك ديال ديال الشارجور ديال نوكيا لاش لا تاخذوه، وهنا مانيفيمي ديال الجاك ديال هذا. كما كتشوفوا معايا هو تحط، هو شعل الفيشور شعله. كما كتشوفوا هنايا
دايز الضو، يعني نحيد الجاك ويبان لكم واش خدامه ولا لا. دابا طافي باش عاد كيما كتشوفوا معايا هنا عندنا الطاقه. هاد الطاقه اللي كتشوفوا دابا كاينه فيها جاك ديال يو اس بي وفي بلوس والموان. بلوس الموان اللي خديناهم هنايا هما هادو. كيما كتشوفوا الطاقه كيفاش عملناها باش تكون هكا، حيت الاستيتيك هو كلشي. كيما كتشوفوا الطاقه هي هادي. غنكليكي على السويتش الفوق غادي يعطينا في الفيشور. دابا عطانا هنا البلوس. هاد البلوس مهم. دياش مهم؟ تضغط عليه 3 المرات، 1 2 3. علاش 3 المرات؟ حيت كيعطيك واحد الكا هنا. هاد الكا كيخلينا الا كنديرو بلوس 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 كيتافيشا هنا كا في الفوق ديال لا فيشور، وكتمشيو ديريكت ايكال. راه يمكن لكم تجربوها في كاريكاتير علميه. كلشي اللي كيدروس كاينه فيه ديك القضيه. كدير طابي واحد وكدير زائد 3 المرات 3 فوا، تدير ايكال كيعطيك هنا 2 3 4 5. كل ما كدير ايكال كل ما كدير يساوي كيعطيك 3 4 5 6. داك الكليكاج هو اللي مهم عندنا، هو باش كيخدم هذا السيستم مع لاكسيتاج ديال الترانزستور اللي عندنا كما شفتوا في الاول. كيفاش كيخدم هذا السيستم مع الطاقه هي اللي كتعطي واحد لاكسيون للترانزستور. داك الترانزستور خصو يتاكسيتا باش بواحد الكورون صغير، يعني من 5 حتى ل1.5 تقريبا على حسب كل ترانزستور اللي عندنا. ومهم اللي عندنا هو الترانزستور التاكسيتا. ديك لاكسيتاسيون كيعطيها في لاكاش ديال الترانزستور، والترانزستور ديال التاكسيتا داز ليها داك الضو، والتاكسيتا بحال اللي كيعطينا السويتش ديال يساوي. شكون اللي كيدير لنا يساوي؟ هاد لاكسيتاسيون ديالاش ديال الطاقه الا تعرضت للشمس هو ضروري ولا الضوء. هذا هما الاساس. يعني غادي ندير هاد الجاك ديال يو اس بي بلاصتو كما كتشوفوا معايا. يعني غادي نخدمو في السيستم كما كتشوفوا ها هو خدام. يعني دزت يديا كيطابي ها شوفوا معايا، حيت الضوء بحال الا داز شي واحد، الا داز كيتافيشا هنا كيقول لك راه دايز على حسب الحركه. كما كتشوفوا معايا عندي مشكل في لا فيشور، حيت لا فيشور تحركات ليها صمته. كما كتشوفوا وصلنا 66، غندوز يديا غتكون 67، نرجع تكون 68. كما كتشوفوا 69 بحال الا شي واحد باصا. شحال الحركه عندنا؟ يعني هاد الدقه يمكن تخبى في واحد البلاصه اولا نديرو واحد العلبه ديالها. كما كتشوفوا معايا كاينه الطاقه في الداخل كما كتشوفوها خبيناها ديال الضوء، حيت ديك الا بينا نخدمو ديك لا ليد ضرب الضوء خص ديك الضوء يجي في ديك الطاقه. هو المهم حيت ديك الساعه ما كاينش شي ضوء دخل ليها في شي بلاصه، حيت ما كاينش دابا الضوء يدخل ليها من هنا ولا هنا ولا، حيت الضوء اللي كيجي خص يجي نيشان. هذه مهمه في هذا البروجي. دير طاقه في الداخل، حيت اللي مهم فيها يجي شي واحد يقطع داك الخط ديال الليزر اولا ديال الضوء. كما كتشوفوا راه كاين بزاف د الحركه، حيت يدي كنحركها كيكون لاكسيون حيت الضوء كتير. نتمنى يعجبكم هذا البروجي ونتمنى لكم تستافدوا معايا.